بسم الله الرحمن الرحيم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا طاهر يا مطهر يا كافي يا شافي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا بأس طهور إن شاء الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر
أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا غني تعاليت يا مغني سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر سبحانك يا خالق تعاليت يا مقدر سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا حنان تعاليت يا منان سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي
يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا طاهر يا مطهر يا كافي يا شافي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا بأس طهور إن شاء الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء
شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا غني تعاليت يا مغني سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر سبحانك يا خالق تعاليت يا مقدر سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا حنان تعاليت يا منان سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا طاهر يا مطهر يا كافي يا شافي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا
أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا بأس طهور إن شاء الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم
وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن. سبحانك يا رحيم، سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا مقدر. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا طاهر يا مطهر يا كافي يا شافي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
يعلمون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا بأس طهور إن شاء الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل علق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، سبحانك يا رحيم، سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، سبحانك يا غني تعاليت يا مغني، سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك، سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار، سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر، سبحانك يا خالق تعاليت يا مقدر، سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، سبحانك يا حنان تعاليت يا منان، سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح، سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث، سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.